نراويكم كربلاء شنو شوارعها شنو. نتمشي في هالشوارع هذه كأنه في غابات. شوف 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 الله. والقهاوي والشيشة في كل مكان. يعني بعناهم. شوف المشي في هالشوارع هي الطريق إلى الجنة. شارع الأمين، واللي واللي يمشي فيه واللي يمشون فيه بعد وجوه الإيمان في وجوههم.